عندك جميل جدا، رطب، مديوره ليه ترطيبه من عند الله حتى هو. جمع راسك شويه. وشكرا. وقول راسك يجمع راسو. ياك. وجمع راسك.